يلا. يقول على ما مر من لوعة مصايب والعيون تشوف، خذتني سجة الأفكار لبغى الشعر مهتدة، لفاني هاجس ذاق المرارة من حصيل ظروف هواجيس من أفكار البيوت مشتدة، سببها من تجي تخطف عقل منه بها مخطوف، عتاب أحباب ونفوس على التعبير محتدة. بداية سالفتنا كانت بنظرة قصار خوف، خذينا أوقات وحبال مراقب حيل ممتدة، تجمعنا وتصارحنا بسوالف من خزينة الجوف، وكل قال مخزونه وكل باع في سده، تواصلنا وتعشقنا ولعبنا لعب المكشوف، عيون والفت بنت عن سبات مرتدة، وشياطين العوادة سلة النمات سل السيوف، وبانت في محاجرهم رسوم الشر من هده، قرايبها عقاربها بسببها جرحنا منزوف، تدس من سموم عن عيون الحب من لده، شياطين وملاعين وقرايب واقع ماسوف، هدرتوا دمنا يلي بسببكم حلت الردة، لبسنا ثوب ردة عن شريعة حبنا المخسوفة، غابت شمسنا وجتنا ليال الهجر والصدة، وكستنا من بعد ذيك المحبة من سنين عجوب، وتفرقنا وتباعدنا وطارت بيننا المدة، وتلاقينا بعدها صدفة تنباع الحشا ملهوف، وتوقف وقتنا لحظة وصرنا نروح من قده، عطاني نظرة الولهان ودموع العيون ظروف، وقالت نبرة البحة رايق زاد عن حده، يا وين اللي مراسيله بدايتها بسبع حروف، احبك موت وحروف من الاشواق معتدة، وقلت اني عقب بعدك سجين ضايع منتوف، تبلدت وتعنيت بسنين الجور والشدة، فلكني تراني جيتك بصحراء وضرب جروف، ولعنت الصد لا رحمه لا رحمه ابوكم جده. الله الله، صح لسانك.